دي بوضوح افضل ما بتقعد تلف وتدور. انا طبعا من الحته دي مش عايز اخش على جزئيه، يمكن كنت برضه بتكلم معاه صالح جمعه. صالح جمعه كان معايا في الاولمبياد ولعيب مميز جدا، كان في بعض الكلام ان هو خارج النادي الاهلي او ما تعتمدش عليه بشكل او باخر، واتكلمنا انا وانت واتكلمنا ان صالح جمعه كفنيا لعيب كويس، وسمعنا في الاخبار برضو انك كان في جلسه خاصه مع صالح جمعه للفتره اللي جايه. رؤيتك ايه بالنسبه للجزئيه دي لصالح جمعه، واستفادت النادي الاهلي من صالح جمعه؟ وكمان لازم صالح جمعه يكون عارف ان يعني النادي الاهلي اكيد ما بيقفش على حد، لكن عايز اعرف رؤيتك ايه للجزئيه دي. Alors d'abord, j'aimerais pas trop parler des joueurs. Ah ouais, on ne peut pas parler de chaque joueur de la Ligue à Bayern. Mais quand même, je peux donner une réponse. Mais quand même, je peux donner une réponse. Aujourd'hui, si je fais une analyse des joueurs, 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 si je هو فنيا عالي جدا. صالح جمعه من اللعيبه كويسين معايا في الفريق، لكن برضو الحته البدنيه والحته البدنيه لازم يكون جاهز عشان يلعب، وبرضو ذهنيا يكون جاهز عشان يشارك مع زمايله ويقدر يتحرك كويس من غير كوره، ولازم يجي كويس في الملعب ويجي في الاتجاه الصحيح. في عنده حاجات واجبات كتيره جدا المفروض يلعبها ويأديها في الملعب غير الناحيه الفنيه، ولازم يكون مفيد لزمايله في الملعب، لازم يوري زمايله ان هو عنده حاجه مختلفه وحاجه ممكن يضيفها لزمايله، وطبعا لازم يكون عنده فرصه ان يحسن من ادائه علشان يقدر يشارك الفتره الجايه معانا. مستر بايلر، برضو لاحظنا مع بدايه